بتبكي. بيجيك كل مريض اتقل من الثاني واسمك من الثاني. لك هذا كيف بدي اشتغل له هلا؟ كيف بدي اشتغل له؟ دبور. Sorry sorry، شو؟ ما اسمع. دبور. حضرتك مدام دبور؟ لا، اقصد دبور. على السلامة، على السلامة. بس اي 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 اي، اي. بس وين العقصة؟ بتوجع. إيه. بتبكي. ايه لطيف لطيف، ما تقوليها. ايش؟ إيه موجعة، بس وين العقصة؟ مطرح حساس. هلا انا شايف، بس كثير حساس. لازم افحص، لازم هودي الانامل بعد شو اعرف شو عم بصير بالضبط. بتبكي. زي بس وين؟ انا شايف ميل تاني الصراحة، بس ما عم ميز لانه ما شاء الله. بتلوي. خليني افحص حتى احلل لك. ما في لا اعطي مرهم. كل الليل ما عم بقدر نام. اوه اوه اوه، ما تقوليها ما تقوليها، لازم افحص، ما في امل. ضروري لازم افحص ولازم تحس بالوجع. هذا شغلنا مدام، هذا شغلنا. انا بعرف شو بدي اعمل، انا بعرف شو بدي اعمل، بس لازم برمي لعندي، برمي لعندي، او انا برمي. موجوعة. اوه إيه، عم حس، عم حس فيكي. بدك تبرمي لافحصك، لانه انا هاد لأقوم، انا هاد اجرب اقوم، انا أقوم. قلت لا انا ما مش عندي هون، شوف عندي هون. كثير. بدك نفحص هلا ولا شو؟ لا. ليه لا؟ هلا مش قادرة. ايه؟ واي ساعة بفحص انا؟ اي ساعة بفحص؟ اي. ايه اي ايه. كل الليل اي. وجع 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 وجع، عم حس ما بقدر اقولها. عم حس معك بالوجع لدرجة انه ما عاد فيي، ما عاد فيي. وين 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 بدي افحص انا هلا؟ وين بدي افحص؟ اي ساعة بفحص؟ بالبيت. انه انا كدكتور معي شهادات. بالبيت. مثل ما انك شايف الشهادات بالبيت. عندك بالبيت؟ عندي. والله والله من طفى سام، طفيت ال AC يا سام. ليش طفيت ال AC يا سام؟ وين؟ ما تتأخر. لا ابدا، انا عرقت. بدك تيجي لعندي. انا عرقت كثير يا سام. AC عبقت، انا معبق. ما تتأخر علي. لا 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 لا، ما اتاخر ابدا. مش قادرة اتحمل. خليني اخلص بس، هذا المريض مات مات هذا، بس خليني احط له okay، بس فيك تتعالج، روح تعالج. Bye bye حكيم. Bye bye. مدام دبور، انت اللي عقصك دبور صح؟ وجيتي لعندي الصبح، وانا ما بيجي لعند حدا الا ليكون في عنده حالة طوارئ. انت حالتك بالويل وانا حاسس فيكي، ولازم افحص واعرف وين عقصك الدواء. رح تفحص. ما كان حساس. ورح تشوف. ما كان حساس، قلتي لي. انت بتوجع، انت بتقهر. والله كثير كثير. بتبكي. انا حاسس فيك بقوة. هيدي الحالة كثير بتبكي. ايه كثير. انا عم حس، عم حس لدرجة انه لدرجة حسيتك حتقعد بحضني. لا سام يمكن طفى. سام مش هون. طيب بس انا لازم افحص لان انت موجوعة وحالتك منتهية منتهية. ايه اي حالتك منتهية. خلينا نبلش نفحص ونعرف شو ليه عم بصير. مستعجل؟ بتحب تشرب شيء؟ شو اشرب شيء؟ شو هذا؟ ما حدا تاكل بيشرب شيء؟ لا ما في، انا بدي اخلص. تركت كل شيء من ايدي يا مدام دبور. يلي عقصك الدبور. مصر مصر اني اخلص انا. مصر كثير؟ كثير والله كثير. Okay. شو بدي اقول لك، انا عم حس قصص، عم حس، انا مش بس عم حس فيك، عم حس معك وعم حس قصص جديدة علي، يعني لدرجة انه مش مرقة معي من 3 سنين. قد إيه لي انا مش مجوز، وانا عم حس قصص جديدة، عم كهرب. يلا. مش مجوز؟ ايه ايه بدي افحص، انا بدي اخلص لانه الوضع بلا. مين بلا؟ بلا. مين بلا؟ شو في؟ شو في؟ البسينة. شو بها عقص الدبور. انا غير بتقل اليوم، لا بتقل اليوم كثير انا. ايه عقصد الدبور؟ ايه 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 عقصد الدبور. ايش انت؟ في بسة مبين. ايه ما بسنت عقص الدبور. شو؟ بسة؟ ايه انا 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 ما شو صار معك؟ انا ما في قوم، بس قصدي Cute. كل الليل عم تبكي وتنوم. خد البسة وروحي حل عني، انا معي انفلونزا مدري شو معي انا. شو صار معه؟ كلها شقفة بسينة عم تبكي كل الليل وتنوي وما فيها تقول اي. ايه ايه اي ما فيها، اخ ما فيها تقول.